رجعنا لكم مرة تانية في كلام البنات، ومعانا دلوقتي مريم عبد الفتاح اللي فازت بالميدالية الذهبية والفضية في لعبة الريشة الطايرة في بطولة الأولمبياد الخاص اللي اتعملت في أبو ظبي. مريم بطلة من بطلات متلازم داون، عزفت أجمل لحن على القوة في القوة والتحدي، وفازت في أكبر بطولة دولية ورفعت اسم مصر. كلام كتير جدا النهاردة مع مريم هنتكلموا معاها، وكمان مع المدير الفني لمنتخب مصر للريشة الطايرة الدكتور مصطفى شوقي. أهلا بيكي يا كابتن. وأنا بقى عايزة أسلم عليكي عشان أنتي عاملة حالة النهاردة في الاستوديو كلها كده ضحك وفرح. تعالي بس أبوسك. تعالي يا مبوسك حبيبتي. حبيبة قلبي حبيبة قلبي، اتفضلي نورتيني النهارده. الله يخليك. ايه ده؟ ايه؟ اقعدي اقعدي يا مريم. اقعدي يا حبيبتي. الاول الف مبروك يا مريم، الله يخليك. انت عملتي انجاز فظيع. عارفه انا خالي جبده محمد مستوى والناس كلها فرحانه بيكي وفرحانه بالميداليه الذهبيه والفضيه اللي انت جايباها معاكي. جدا اتنين لسه. انا هتكلم مع كابتن مصطفى وهرجع لك مره ثانيه. ايوه قولي يا كابتن مصطفى. ده عسل. طبعا ده عسل جدا وانتي عسل اكتر. كابتن قولي ازاي حضرت نفسك بقى للبطوله دي، او ازاي حضرت مريم للبطوله دي؟ طبعا هي بدايه الكلام طبعا على مريومه من ضمن الابطال المميزين جدا في رياضه الريشه الطايره. رياضه الريشه الطايره من الرياضات اللي بتحتاج توافق عضلي وعصبي، ويمكن ده كان اكبر تحدي، مش بس جزئيه الاعاقه الذهنيه، هي فكره كمان الداون سيندروم المفروض ان هم جزئيه التوافق العضلي العصبي دوت بيكون قليل شويه عندهم. مريم طبعا تحدت الجزئيه ديت. سبحان الله. في جزئيه التناغم كنت هاديه. برافو عليكي يا حبيبه قلبي، برافو عليكي، برافو. طبعا جزئيه التوافقات اللي تمت بالنسبه لها ده كان طبعا كان مثال رائع جدا للتحدي اللي هي واجهته طبعا. وكان في كمان ضغوط هناك. يعني مريم انا واحد من الناس انبهرت جدا بالمستوى بتاعها، ادت شويه اداء هناك كان جميل جدا، لفتت انظار العالم كله حواليها بافعالها. خليني اقول للناس حاجه، مريم بنت عفويه جدا وبتحب الفرحه وبتحب الضحك وبتحب الحياه قوي، زي ما انتم شايفين كده قد ايه بجد هي لذيذه وجميله جدا وبطله، بطله كبيره قوي. اضحكي براحتك واعملي اللي انت عايزاه، انت بطله. انت بطله. بس انا عايزه اعرف منك حاجه يا مريم، التمرينات كانت صعبه عليكي؟ لا. ايه اصعب حاجه؟ العب ولا رمح. من اللعب من تحت ومن فوق. ولا رمح. طيب. او هلعب قوه. طب قولي لي بقى، انت بقالك قد ايه؟ العب رخيصه. مش عايزه تبصي على نفسك؟ بقالك قد ايه بتلعبي؟ ده زميلك. بسم الله الرحمن الرحيم. طيب انا بقى عايزه اروح للكابتن. هي مريم تقريبا بقالها قد ايه بتلعب ريشه طايره؟ مريم في ريشه الطايره بقى لها سنه بتلعب ريشه طايره، ويمكن هي بتلعب رياضات ثانيه زي كره السله وزي البوتشي، واخرهم كانت ريشه الطايره. يعني ريشه طايره بقى لها سنه وخدت فيها ذهبيه وفضيه؟ هي ما شاء الله كان في استعدادات ليها كويسه وقدرت تتحدى. دي بطله خارقه بقى. لا بسم الله ما شاء الله عليها يعني. بدات تدريبات الريشه الطايره، كان في عندنا شويه صعوبات. نقعد يا مريم بقى. مريومه حبيبتي، انا عايزاكي تقعدي بقى عشان احنا في التلفزيون دلوقتي الناس تعرف تشوفك. يلا بقى عشان الناس تتفرج عليك، انت بطله كبيره جدا. بعد والدي وبابايا واخواتي. احنا بطله، احنا ابطال، والناس عايزه تشوفنا وتعرف وشنا كويس، فخليكي قاعده بقى على الكرسي. اوكي؟ بصوصي عسل ده قمر وعسل وحليمه. انت عسل وقمر طبعا. قولي طيب يا كابتن، مريم بتحضر لحاجه ان شاء الله الفتره اللي جايه؟ مريم دلوقتي برضو منتظمه في التدريبات بتاعت ريشه الطايره، لان طبعا احنا بنخلص السنه الاولانيه كان عندنا العاب وطنيه او العاب جمهوريه كانت معموله في نادي 6 اكتوبر، اللي مريم فازت فيها بالمركز الاول، وعن طريق القرعه تم اختيارها للمشاركه في الالعاب العالميه في ابو ظبي. طبعا هي بتستمر في برضه في تدريبات الريشه الطايره، لان احنا هنستعد برضه للالعاب الجمهوريه. حاضر. ابو ظبي اسمها ابو ظبي. نستعد ان شاء الله على نهايه السنه ديت للالعاب برضه، الالعاب على مستوى الجمهوريه. انا في الاول عايزه ابارك لك برضه يا كابتن مصطفى، كمان انت عملت معاهم مجهود الحقيقه يعني جبار جدا جدا، اذا كان هم عندهم استعداد فانت برضه عندك يعني عملت لهم تدريبات مكثفه، تعبت معاهم كتير جدا، فانا ببارك لك وبقول لك الف مبروك على الميداليه وعلى البعثه المصريه اللي حققت انجاز عظيم بصراحه، وكلهم كانوا من يعني ذوي قدرات خاصه،
الحمد لله ان انتوا رجعتوا لنا بميداليات كتيره جدا وجميله جدا رفعت راس مصر. بشكرك. الله يشكرك. ميرسي جدا مريم، الف مبروك يا مريم، وميرسي جدا ان انت جيتي النهارده عندنا في كلام البنات. نقول باي باي. باي باي باي. باي. احنا لسه بعد شويه هنتصور ونطلع مع بعض لايف من بره. اوكي؟ احنا بكده نكون فقرتنا خلصت مع البطله الجميله مريم. لسه كلامنا ما خلصش، فاصل وهنرجع مره ثانيه اغاني مترجمه للغه الاشاره ونرجع لكم مره ثانيه.